السلام عليكم. اليوم نعود بالصور إلى المول وهران الجديد، le Grand Oran، الذي تم افتتاحه هذه بضعة أيام. إذا نعاود نرجع بصور جديدة اللي درت مونتاج ونخليكم تتابعوا الفيديو هذا. يعني من الاول، يعني الفيديو الاول كان فيه بزاف الغاشي وما نقدرش نشوف الجانب تاع الهندسي، الهندسة المعمارية والتوزيع تاع الفضاءات وكذا. اذا اليوم حبينا نديروا هذا الفيديو باش نشوف على هذا الجانب نتاع المول الجديد تاع وهران. نخليكم تتابعوا اذا، والسلام عليكم.